تبكي داخل، تبكي طفله، تبكي طفله، ما تبكيش. اش بكيك؟ تقولي شبيك؟ ها؟ نحب دار كيما صحابي. تحب دار كيما اصحابها. مقلقينك اصحابك؟ يبدا يعرف يقول انت تسكن في كوخ واحنا خير منك. ما فما حتى حد خير من حد، راهو في الدنيا هذه ما فما حتى حد خير من حد. الناس الكل خلقنا ربي كيف كيف، والكلنا في الاخر بالكل باش نموتوا باش نشدوا نفس البلاصه. فما حتى حد خير من حد راهو. كل دارنا هذيك قصر بالنسبة ليا، انتم تراو فيها كوخه، احنا دارنا بالنسبة لي انا هذيك قصر. ما كي قلت لك كنت انا راضية، المهم امي بابا ياكلوا فيا ويشربوا فيا وانا راضية بروحي. هذاك اللي بالفايده ما حلاها بمخها، قالت لهم المهم بابا وامي يوكلوا فيا وانا راضية بروحي. هاي البنات، هاي البنات، هاي البنات، ما شاء الله عليك عزيزتي. باهي ما عادش تبكي. باهي نداء للمسؤولين، بربي الناس اللي تنجم تعاون، بربي دار، دار هكا، دار على الاقل مسقفه، مش هكا في الهواء طلق، مش للهواء. ماذا بينا دار، دار، دار مسقفه، يعيشوا كي الناس، يعيشوا كي خلق ربي، عندهم تواليت على الاقل، ابسط حاجة يا سيدي، ابسط حاجة، بيت راحة. والله كان تتحركوا لعاد تراونا ندوروا في البلاد، كل واحد يشد تركينته ويقعد على روحه.